ايه درك تجينا مرميطه ان شاء الله. الله قول ان شاء الله. قول والله. كيفاه والله؟ ما طيب احمد ولا غير كياك؟ ولا في طول هاك تشوف فيا الله يبارك مقومها من كل مكان. نتقاهموا قاهموا. شي يا احمد؟ نقول والله هاك تشوف الخير الله يبارك. شوف كيفاش البطاطا، كيفاش البصله، كيفاش الفلفل، كيفاش طماطم، كيفاش طماطم البصله الثوم بوزلوف. ها صحتكم، صحة عليكم. غدوة غدوة ثابت بعد. بالسبت جدية لا وجدنا جدي ولا نروح لي درك نروحوا لولادنا الدراكشه درك نجيبوهم ب 800 ولا بمليون جدية. هو بيناتنا احنا في ربعه ثاني ما يجينا تا مخلوق، احنا في ربعه كابيتنا وندوا له طمطام وفلفل وبطاطا وبصلته وثوم ودريته ونروحوا نديروا نهار كامل نهار السبت ان شاء الله تم في المزرعة نتاعك نتاع هذه نتاع مازرة هنا. فرحة. عارف واش نديرو مباراة الحديد؟ بعد نحطو عليهم الكيكوطة كيما هاك. غادي نقفلها درك. كي نديرو النار، كي نكملو الخضرة نتاعنا. نقول لك انا يا انور يلا ركب القضيات. سمعتي؟ سمعت. وهذا وين اللوحة؟ القطوطة. وين اللوحة من هي؟ إيه. هنا. لا. في المرميطة. القط. كون جبت، كون جا عندنا زوز ماس. كون رانا فريناها درك. الفلفل ما كانش. كاين. وينه؟ كاين هنا. ما كانش الفلفل. الفلفل كي شغل باردة شوية. قلت له مرميطه كيما هذيك نطيبها. ايه. نعود ندير خطرتين كيما الخير اللي راهو فيها. ايوا. وندير كيما نقولوا كاس شاي والبرقاوه، كيسان شاي والبرقاوه. ايوا. وننصب في بلاصة نعود نطيب غدره كيما هذه يعود فيها 10 فطورات يكفوا. ايوا. قال باللي راهو احمد البودي راهو فاتح كيما نقولوا 200 restaurant على كل شيء. ايوا. يبيع في الفطور ويبيع. وين عاد تفتح على السوق؟ 200 في بلاصة نتاع circulation. لا تفتح عندهم في عين جوج مليح. والله. مع اللي عاد رايحين للغيب ولا يدي. 30 في البلاد جماعة الشوانط وجماعه المسافرين. قال راهو يبيع في ماكله هي تبعه. ايه. ماكله الله يبارك فيك. بصح هذا تجيب بالقرون. ايه. الدجاج تجيب بالصندوق. ايه. قلب قلب. قلب.